جبنا لكم بعض الحلول في الطب الصيني المترتبة ببعض النقاط في الجسم ولمعالجة بعض الأمراض. هذه انسداد الإذن، هذا المدرب يطلب منه الحركة هذه، وهذه هي النقطة يضرب عليها يعالج فيها انسداد الأذاني. آلام الركبة أو التهاب الركبة يعمل هذه الحركة للقضاء على أوجاع الأوتار أو أوتار الركبة التي تصاحبها. هذه آلام الرقبة، لو لاحظتم النقطة فين، يضغط على هذه النقطة ويحركها حتى يزول ألم الرقبة. هذه رائحة الفم وهي مهمة جدا، لها نقطة معينة في الجسم للقضاء عليها، وهي بين الأصبعين بالنص، يضغط عليها بهذه الطريقة، وبهذه الطريقة تزول رائحة الفم. هذا وجع الرأس أو الصداع له طريقة للقضاء عليه من خلف الأذان زي ما أنتم شايفين. بهذه الطريقة يضغط على النقاط أو العروق أو الأعصاب. آلام البطن أو المغص يضرب تحت السرة بهذه الطريقة حتى يزول الغازات أو الالتهابات التي تصاحب المغص. الكحة المزمنة والكحة القوية، لو لاحظتم محل الغدة الدرقية يضربها بالإصبع ويشدها على الخارج زي ما أنتم شايفين. بهذه الطريقة تخف الكحة وتزول الكحة عنه. هذه لحب الشباب، في نقطة عند الكوع يضغط على هذه النقطة، وكذلك تجعل الوجه نظارة. انسداد الأذان أو ضعف السمع، لو لاحظتم كيف يعمل، يضغط باليدين على الأذاني وكذلك مع تحريك الخنصر، هذه تساعد على الانسداد. مشاكل عدم توازن السمع أو ضعف السمع، لو لاحظتم النقاط اللي حاطها عند الأذن هنا، مع تحريك الفك أو الفم، وكذلك يضرب خلف الأذاني بأصابع بهذه الطريقة ويعمل لها تدليك. هذه تسهل من آلام الأذاني أو من ضعف السمع. وكذلك في نقطة لو لاحظتموها تحت الأصبع الخنصر واليد، يضغط على هذه النقطة. الآن شوفوا كيف بدأ توازن السمع عنده. هذه آلام الفك، بهذه الطريقة يضرب على هذه النقاط تحت العين وبين الإذن، تزول آلام الفك مع هذه النقاط. الناس اللي يعانون من الخوف أو الرهاب، هناك نقطة لو لاحظتموها في وسط الساق، يضغط على هذه النقطة ويزول الخوف والرهاب. وكذلك النقطة الأخرى فين، بين المفصل القدم والساق. الناس اللي يعانون من الكرشة، هذا التمرين يزيل الكرشة. الناس اللي يشخروا في نقاط لو لاحظتموها في الرجول، يضغط على هذه النقاط بهذه الطريقة في كلا الرجلين، وكذلك بين الأصابع. لو لاحظتم الخنصر في نقطة بالداخل والخارج يضغط عليها، وهذه في الجهة الأخرى نفس الطريقة، تزيل الشخير بإذن الله. أتمنى أنكم استفدتم.